السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا بارتي ديال لي زانتيغرال على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله نشوفوا البارتي الثانية في لي زانتيغرال. البارتي الأولى شفنا فيها انتيغرال دو ريمان، هاد البارتي الثانية نشوفوها لي بروبريتي تكون ظريفة كلشي هادي يفهمها لأنها سامبلومون مراجعة لداكشي خرينا في الباك. الوغ هي سامبلومون شي حاجة بسيطة بزاف، غير غادي تزاد بعض الأشياء اللي خاصكم تحفظوها وهما لي بريميتيف ديال لي فونكسيون بحال ارك طونجونت، ارك سينوس، كوتونجونت، سيكونت، كوسيكونت اكسيتيرا. هادو شي حاجه اللي خاصكم تضبطوها. سينوس بيربوليك اكسيتيرا. صافي، هاد الدوال هادو المثلثيه اللي خاصكم تكونوا عارفين الدوال الاصليه ديالهم. سي تري بيان. نبداو باول حاجه سامبلومون وهي لا بريميتيف. سي كوا سا بريميتيف، سي كوا سا انتيغرال، الفرق بيناتهم اكسيتيرا باش ندخلو في الشرح. الوغ عندنا بريميتيف. بريميتيف وهي داله اصليه. سي سامبلومون الداله الاصليه كنرمزوا لها. دونك اما كيكتب لك كالكول بريميتيف، اما كيعطيك بحال هكا. هذا سي ان بريميتيف كيقول كالكول بريميتيف. سي باش كنعرفوه بريميتيف ما كيكونش عاطيك لي بورن. سي بيان، الا ما عطاكش لي بورن هنايا دونك راه بريميتيف كتلقى الداله الاصليه ديالو. ها هي الداله الاصليه ديال اف دو اكس وكتزيد بلس واحد الكونستانت، واحد الثابته. الا ما كتبتيش كونستانت غادي يشطب لك البروف كلشي. دونك راه كيعطيك، يقدر يعطيك في ليكزام يقول كالكول بريميتيف. دونك هو كيستنى كيشوف واش تحط له بلس كونستانت ولا لا. سي تري بيان. لي زانتيغرال، انتيغرال سي سامبلومون الفرق ما بين الانتيغرال والبريميتيف وهما لي بورن. دونك هنا كيعطيك لو بورن بي اي ا دو اف دو اكس دي دو اكس. اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كنديروا بين معقوفتين اف دو اكس، يعني الداله الاصليه ديال اف دو اكس. دونك ما بين A و B. دونك كتساوي لنا لو ايماج ديال الداله الاصليه في البوان A في الموان لو ايماج دو بوان في البوان B et A. سي تري بيان. سي سامبلومون هادشي راكم قريتوه، شي حاجه بسيطه بزاف هكاك. سي بيان. هنا ما كتكونش بلس كونستانت، هنا كنلقاو واحد الرقم ابارتيان ا ار. هنا كنلقاو ان فونكسيون. سي بيان. هنا كنلقاو داله فونكسيون بحال 5 اكس بلس 6 اكس. كتلقى اكس هنايا في النتيجه. هنا ما كتلقاش اكس، كتلقى رقم ابارتيان ا ار. سي تري بيان. الا كانوا لي بورن ا اي بي ابارتيان ا ار بالنسبه لي بورن ديال لي زانتيغرال. سي سامبلومون هذا تعريف بسيط وراكم عارفينه بالنسبه للانتيغرال الى بريميتيف. نشوفوا بعض الخصائص ديال لي زانتيغرال ثم نشوفوا البريميتيف. صافي الدراري. دونك سي تري بيان. نشوفوا دابا الخصائص الاساسيه. سي سامبلومون كلشي عارفها. نفترضوا ان لي بورن ا بي. سي بيان. الوغ عندنا بي سي بي اكبر من ا. الا كان لي بورن بي اكبر من ا فان الانتيغرال ديال بي اي ا ديال اف دو اكس دي دو اكس نقدروا نبدلوا لي بون، نجيبوا ا الفوق وبي لتحت، ولكن كنزيدوا واحد الموان. كنزيدوا موان هنايا وكنديروا ا بي اف دو اكس دي دو اكس. هذه خاصيه اولى. سي سامبلومون كلشي عارفها، شي حاجه بسيطه. الوغ الا كان لا ميم لي بورن، يعني لا ميم لي بورن ا ولا بي بي اف دو اكس دي دو اكس، شحال الانتيغرال ديال هذا كيساوي صفر، لان غادي نحسبوا الايماج ديال هذا اف لا بريميتيف ديال هذا اف دو ا ناقص اف دو ا. دونك كتعطينا زيرو. سي بيان. يعني الا كانوا لا ميم لي بون كيتساووا فان الانتيغرال كيساوي لنا زيرو. سي تري بيان. الوغ نشوفوا حاله اخرى وهي الانتيغرال ديال بي دو ا. الوغ هاد الحاله هادي كتكون فلاش في لا فالور ابسولي، حيت كيعطيك القيمه المطلقه. ضروري انك تدخل كدرس التغيرات ديالها فين موجبه فين سالبه، وكتدخل واحد العنصر محصور ما بين ا و بي. نقولوا اكزومبل سي. دونك هذه خاصيه حتى هي نقدروا ندخلوا سي. نقولوا سي كينتمي. دونك نقولوا ان سي واحد النمبر كينتمي للمجال ا بي، يعني ما بين ا و بي. سي تري بيان. نقدروا ندخلوه. كيفاش ندخلوه؟ دونك هنايا ها سي ديال اف دو اكس دي دو اكس بلوس الانتيغرال ديال سي. دونك كتدخلوها هي سي هنا والسي هنايا، وكتجي هنايا ل بي ديال اف دو اكس دي دو اكس. هادي غتحتاجوها بزاف بالنسبه لو فالور ابسولي، حيت كيعطيك فونكسيون فيها فالور ابسولي. ضروري انك تدخلها هنايا. نقدروا ندخلوا الثالث الرابع اكسيتيرا. صافي. سي ميان. الوغ نكملوا لا بروبريتي ديالنا. سي
افترضوا ان اف واحد الفونكسيون اف صغيره اصغر تساوي من جي، يعني جي كبر من اف، سي فونكسيون، فان لي زانتيغرال ديال من ا ل بي ولا بي لو ا بحال المهم خاصها تكون كبيره ديما الفوق. بي دو ا حنا افترضنا ان بي كبر من ا، دونك ديما نديرو بي الفوق. دونك فان ديال اف دو اكس، دونك الانتيغرال ما كيتغيرش. الا كان اف صغيره كتبقى صغيره في الانتيغرال صافي. الا حسبنا الانتيغرال لا ميم لي بون بي دو ا ماشي تبدل لي بون، لا ميم لي بون، يعني كتبقى ديما جي كبيره. سي تري بيان. الوغ نشوفوا بالنسبه لخاصيه اخرى، وهي الا كانت عندنا واحد لاندا ابارتيان ا ار، يعني واحد الكونستونت، هذه مهمه بزاف، ديما كيخرج لا كونستونت صافي. يعني عندنا واحد لانتيغرال من بي لو ا، داك لا كونستونت لاندا اف دو اكس على دي دو اكس، دونك شنو كيوقع له هذا الكونستونت؟ كيخرج سي تري بيان، كيخرج ها هو خرج اف دو اكس دي دو اكس. دونك هاد الخصائص هادو راكم قريتوهم في الباكالوريا، شي حاجه بسيطه بزاف. دابا نشوفوا اهم حاجه وهي لا بريميتيف، الدوال الاصليه. غادي نبداو باول دوال الاصليه، وهما الدوال السهله اللي قرينا في الباكالوريات. دونك بكالوريا ثم غادي ندخلوا في بعض الدوال جداد، خاصه الدوال المثلثيه. الو نمحيو هادو. الوغ هادو هما لي بريميتيف اللي قريتو في الباكالوريا، دونك شي حاجه بسيطه بزاف خاص تكون حافظها سي بيان، لان تحتاجها ضروري في لي زانتيغرال. الوغ اول انتيغرال سي سامبلومون لي زانتيغرال سامبل ديال اكس اس ان. كنحاولوا اننا نديرو اكس، هاد ان اللي عندنا كنزيدو لها واحد، داكشي اللي عندنا هنا كنقسموا عليها سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. الوغ اكزومبل لي زانتيغرال ديال اكس اس 5 دي دو اكس كيساوي لنا عندنا 5 هي ان، دونك كنزيدو لها واحد، دونك اكس اس 6 على 6 زائد لو كونستانت، سي سامبلومون شي حاجه بسيطه. الوغ نشوفوا الحاله الثانيه، وهي حيت كيكون عندنا لا فونكسيون، هاد او دو اكس سي ان فونكسيون، واحد الداله سي سامبلومون. الوغ او دو اكس بريم الاشتراك ديالها في او دو اكس في الداله الاصليه ديالها. الوغ هنايا شوف معايا مزيان، اس ان يعني تقدر تكون هاد ان واحد جوج اكسيتيرا، ها هي ان ابارتيان ا ان نجمه كتخالف الصفر، تقدر واحد جوج ثلاثة أربعة ان ابارتيان ا ان سي بيان. لا غولاسيون ديالنا وهي البريميتيف ديال هذيك كيساوي لنا او دو ان بلس 1 كنزيدو لها ان مقسومه على ان بلس 1 بلس كونستانت. اكزومبل يلاه سي بيان بحال اش عندنا داله بحال الين اكس على اكس دي دو اكس، سي سامبلومون. هنا كنلاحظوا انه هاد الين اكس على اكس نقدروا اننا نفرقوها تولي الين اكس فوا واحد على اكس دي دو اكس. سي بيان. شكون هي واحد على اكس؟ كنعرفوا ان الين اكس الاشتقاق ديالها شحال كيساوي الشباب؟ واحد على اكس. سي تري بيان. غنروبلاسي واحد على اكس بهادي، دونك كتولي لنا الين اكس بريم. دونك ها هي الخاصيه ديالنا، ها هي الداله بريم، ها هي فاش في الين اكس في الداله الاصليه اس اش هنا اس واحد، لان ما عندنا والو، يعني ان كيساوي لنا واحد، دونك الداله الاصليه ديال هذه وهي الين اكس اس اش. دونك هاد واحد هذا كنزيدو لها جوج، دونك هنايا بلا ما نديرو اقواس، دونك واحد نزيدو لها واحد يعني جوج، عندنا جوج الفوق نقسموه على جوج، دونك بلس كونستانت. دونك هذه هي الداله الاصليه ديال ان اكس على اكس، سامبلومون خاصيه بسيطه جدا. الوغ لا ميم شوز هنايا عندنا او دو بريم دو اكس مقسومه على او دو ان دو اكس، دونك دي دو اكس حيث ان ابارتيان ان ايطوال كتخالف الواحد صافي. كنعرفوا ان لونسومبل ان ايطوال هي اش؟ هي واحد جوج ثلاثة حتى لان صافي، حتى البلوس لانفيني. شوف معايا هنايا راه قلنا ان ايطوال الا واحد. شكون هي ان ايطوال الا واحد؟ يعني كتبدا من جوج ثلاثة أربعة اكسيتيرا، ما كيكونش الواحد. علاش؟ الا كان هذا واحد، دونك هذه راه كتساوي الين ديال الين اكس الداله الاصليه ديالها. راه طبقنا اف بريم هاودي يو بريم على يو صافي. يو بريم على اي كتعطي الداله الاصليه على الين، هاهي الين هاهي يو بريم على يو دو اكس كتعطيك الين دو يو دو اكس. سي تري بيان. الوغ هاد الخاصيات هادو راه غير مراجعه، غير غابي، ما كاينش شي حاجه جديده، سي سامبلومون صافي الشباب. دونك هنايا شنو وصلنا هادي سي سامبلومون كتساوي ناقص واحد على ان ناقص واحد
فوا u de n moins 1 de x بلس كونستانت. عندنا هنايا لا ميم شوز، هنايا كيكون عندنا لغة السين، هنا كيكون عندنا الان، هنا لغة السين. الوغ u بريم دو x مقسوم على لغة السين ديال u دو x كيساوي لنا شحال؟ جوج راسين ديال u دو x بلس كونستانت. هنايا بالنسبة للكوس سي سامبلومون كنعرفوا ان الدالة الأصلية ديال الكوس هي السينوس، صافي. غير هنا الا كانت دالة خاص يكون الاشتقاق ديالها باش تعطينا السينوس دو يو اكس. سي بيان. علاش؟ لان كنعرفوا ان السينوس اكزومبل سينوس 5 اكس هكاك الا درنا الاشتقاق ديالها شحال كيساوي لنا؟ كنديروا الاشتقاق ديال 5 اكس كيعطينا 5 ياك. الاشتقاق ديال السينوس هو الكوس، كوس اكس كوس 5 اكس، هذا هو الاشتقاق. دونك كنعرفوا ان البريميتيف هو عكس الاشتقاق. دونك اذا حيدنا الاشتقاق دونك البريميتيف ديال هذا هو هذا. دونك كيف يعني ان البريميتيف هو عكس الاشتقاق. اشنو كنلاحظوا؟ ها هي سي بيان، ها هي اي دو بريم دو اكس، الاشتقاق ديال هذا الوسط هذا ديال 5 اكس هي 5 فوا كوس ديال 5 اكس. اش كيعطينا سينوس الداله اللي عندنا 5 اكس. سي سامبلومون لا ميم شوز بالنسبه للسينوس، هي كتكون ناقص. سي بيان، لان الداله الاصليه ديال سينوس اكس دي دو اكس شحال كيساوي؟ موان كوس اكس. سي بيان، سي تري بيان. هنا الا كانت الداله كانت هنايا دونك هنايا تكون واحد، هنايا تكون الاشتقاق ديالها هي كانت هنا. سي بيان. الوغ نمحيو بالنسبه للاشتقاق، بالنسبه تكون واحد على بالنسبه للبريميتيف ما نقلبوهمش. سي تري بيان. دونك هذه ساليناها. دونك كنمشيو لهذه سامبلومون راكم قريتوها. دونك هذا شكون هو الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال يو اكس؟ هو يو اكس بريم في اكسبونونسيال اكس. دونك راه حنا درنا الاكس. دونك الا كنتي عارف الاشتقاق سي سامبلومون راه تعرف البريميتيف الاكس ديالو. لا ميم شوز ها هي الين u دو اكس. شكون هو الاشتقاق ديال الين u دو اكس؟ هي u دو اكس بريم على u دو اكس. سي سامبلومون حنا درنا قلبناها ودرنا البريميتيف. سي سامبلومون هادشي راكم قريتو. لا ميم شوز بالنسبه للغاسين، غاسين ديال u دو اكس الاشتقاق ديالو شحال كيساوي u دو اكس بريم على اكس مقسومه على جوج غاسين ديال دو u اكس. صافي. دونك هنايا كما كتشوفوا قلبناهم ودرنا لي زانتيغرال لان عكس الاشتقاق هو الانتيغرال. عندنا هنايا لو غاسين ديال ا اكس حيث ا ابارتيان ا ار اس اكس دي دو اكس. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ا اكس مقسومه على الين دو ا بلس كونستانت. سي تري بيان. دونك هادشي كامل قريتو في لي باكالوريا. دونك سي بيان. دابا غادي ندير واحد الرابيل بسيط لواحد الحاجه مهمه تحتاجوها في لازانتيغرال. صافي الشباب. دونك خاصه راكم قريتوها في الاناليز انا نحيدوها، نحيدو هادشي نبداو. شوف معايا مزيان. الوغ كنهضروا على سينوس بيربوليك يعني سي اش دو اكس. شكون هي السينوس بيربوليك؟ سينوس بيربوليك وهي اكسبونونسيال كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال موان اكس على جوج. دونك هذه خاصها تكون مضبوطه. سي بيان. الوغ شكون هي كوس بيربوليك دو اكس؟ كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال موان اكس على جوج. سي تري بيان. الوغ اش بقى لنا؟ طونجونت بيربوليك. شحال كتساوي لنا طونجونت بيربوليك؟ هي سينوس بيربوليك على كوسينوس بيربوليك يعني كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس ناقص اكسبونونسيال ناقص اكس. دونك هذه مقسومه على هذه كتمشي جوج كتبقى اكسبونونسيال اكس زائد اكسبونونسيال ناقص اكس. سي تري بيان. دونك هذه سي انديبوندونت انكم تكونوا ضابطينها. صافي الشباب. سي تري بيان. غنمشيو دابا لحاجه مهمه بزاف وبزاف الناس كيغفلوها وهي كوسيكونت. غنمشيو اول حاجه سي كوا سا كوسيكونت. يقدر يحطها البروف واخا ما يشرحكش في الكل غادي يحطها في الامتحان يحطها ما عندوش مشكل لان خاص تكون انت ضابط المسائل ديالك. كوسيكونت كنرمزوا لها باش سي اس سي اكس.
هذه كتسمى كوسيكونت. سي تري بيان. السؤال هاد كوسيكونت اشنو كتساوي لنا؟ كوسيكونت كتساوي لنا المقلوب ديال السينوس، سي سامبلومون سينوس اكس. صافي. ها انت كو بحال قلتي كوس كتمشي للعكس ديالها، شكون هي السينوس كتقسمها عليها واحد على السينوس اكس. صافي. هذه هي الاولى. غنمشيو لثاني حاجه وهي السيكونت. سيكونت سي بيان. هاد السيكونت هادي باش كنرمزو لها بالسيكونت سيك، كنرمزو لها بالسيك اكس. شحال كيساوي هاد السيكونت؟ هو المقلوب ديال كوس دو اكس. سي بيان. اش بقات لنا كوطونجونت. وي كوطونجونت باقيه كوطونجونت. باش كوطونجونت دونك هادي واخا ما يحطكش البروف في الكور، دونك خاص تكون ضابطه، كنرمزو لها بكو. سي بيان دو اكس. اشنو كتساوي لنا؟ سامبلومون راكم ضبطوا المسائل ديالكم مقسوم ديال ديال طونجونت اكس. سي بيان. هادو بعض الخصائص اللي خاصكم ضابطهم. سي بيان. الوغ نكملوا البارتي ديالنا، نزربيو شويه. الوغ هادشي خاصكم ضابطينو كوسيكونت سيكونت اكسيتيرا. هادشي راه قريناه في الاناليز. الوغ غنمشيو للانتيغرال الاول وهو لي زانتيغرال ديال طونجونت اكس. الوغ طونجونت اكس لي زانتيغرال ديالو كيساوي لنا ناقص ln ديال لو فالور ابسولي ديال كوس اكس بلس كونستانت. سي بيان. او كتساوي لنا الا دخلنا هادي تولي لنا، الا هاد الناقص هادي ردينا هنايا تولي لنا اس ناقص واحد، ياك؟ دونك شكون هي كوس اكس اس ناقص واحد؟ هي المقلوب، هي واحد على كوس اكس. شكون هي واحد على كوس اكس؟ هي سيكونت. سي تري بيان. هي ln ديال سيكونت اكس بلس كونستانت. سي بيان. صافي. الوغ كيفاش عرفنا لي زانتيغرال؟ دونك غادي نطولوا شويه ولكن معليش. هي السينوس اكس على كوس اكس. صافي. سي تري بيان. الوغ حنايا كنعرفوا ان ln اف، الوغ الاشتياق ديالها شحال كيساوي؟ اف بريم على اف. دونك يعني لي زانتيغرال ديال هذا كيساوي لنا انتيغرال ديال اف بريم على اف كيساوي لنا ln اف. صافي الشباب. دونك هنايا عندنا اف بريم، هذه هي الداله الاصليه. هي الداله الاصليه هي كوس. الاشتياق ديال الكوس هو شكون؟ هو موان، يعني خاصنا نزيدو موان سينوس، يعني خاصنا نزيدو الناقص هنا، يعني كتساوي لنا ناقص عاد نديرو كوس اكس الاشتقاق ديالها على كوس اكس. فهمتوا كيفاش؟ سي بيان. لان الاشتقاق ديال الكوس اكس كيساوي لنا موان سينوس دونك داكشي علاش ضربنا في الموان باش ما يوقع والو. دونك هذه شنو كتساوي لنا؟ هذه الداله الاصليه ديال اش؟ ديال اف هي كوس، يعني كتساوي لنا ناقص ln ديال كوس اكس. ما نساوش لو فالو ابسولي بلس كونستانت. سي تري بيان. دونك هاد لي زيكزامبل كطول فيهم، دونك هادشي راكم قريتوه. نحاولوا اننا نزربيو شويه باش ما نطولوش بزاف، راه طولنا في الكود. الوغ المهم هادشي كيتحفظ، خاصك تكون ضابطو وتعرف تخدمو. كوطونجونت اكس الداله الاصليه وهي ln ديال سينوس اكس. خدمها نتايا وبينها. صافي. هادشي اللي عاطيك كيتحفظ ولكن خاصك تعرف خدمو بعدا عاد تحفظو. الو سيكونت اكس كيساوي لنا ln نتاع سيكونت اكس بلس طونجونت اكس بلس كونستانت. الو لي زانتيغرال ديال كوسيكونت اكس كيساوي لنا ناقص ln ديال لو فالور ابسولي ديال كوسيكونت اكس زائد كوطونجونت اكس بلس كونستانت. سي بيان. الوغ لي زانتيغرال ديال سينوس بيربوليك ديال اكس دي دو اكس هادي سامبلومون ساهله.
شوف سينوس بيربوليك كيساوي لنا كوسينوس بيربوليك صافي. حيت كتكون ار كدير الاشتقاق ديالها يعني واحد على ا، واحد على ا كوسينوس بيربوليك سي تري بيان بلوس كونستانس. لا ميم شوز لي زانتيغرال ديال كوسينوس بيربوليك ديال ا اكس دي دو اكس كيساوي لنا واحد على ا سينوس بيربوليك بلوس كونستانت. سي تري بيان. الوغ هادشي مهم بزاف، دونك هادشي خاص تكونوا ضابطينو. الوغ نمحيو، نتمنى انا ما نسيت شي حاجه شي خاصيه ولا اللي مهمه. دونك في التمارين هادشي راه كيتحفظ بالتمارين، كتكثر التمارين صافي كيبقاك في الدماغ. الوغ هادو اهم حاجه هما هادو اللي نكتب دابا. ياك لو غاسين نبداو ب ا او كاري ناقص اكس او كاري دي دو اكس، حيت كتعطينا لا فونكسيون بحال هادي واحد على لو غاسين ديال ا او كاري ناقص اكس او كاري، هادي راه اما سينوس اما كوسينوس. دونك ارك هادي ارك سينوس اكس على ا صافي. ارك سينوس اكس على ا حفظوها، هادي كتحفظ، هادي خاص تكون ضابطها. دونك واحد على دونك الا حيدنا لو غاسين ودرنا او كاري واحد زائد اكس او كاري دي دو اكس، دونك لي زانتيغرال ديال هذا كيساوي لنا واحد على ا ارك طونجونت اكس على ا بلس واحد الكونستانت. سي بيان. الوغ لي زانتيغرال ديال واحد على اكس فوا غاسين دو اكس او كاري ناقص ا او كاري دي دو اكس شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا واحد ا سيكونت. هنا ارك سيكونت، دونك حنا خدامين في لي ارك سيكونت ارك سيكونت اكس على ا بلس كونستانت. سي بيان. الوغ دونك ارك سيكونت، دونك غنمشيو دابا لخاصيه اخرى وهي واحد على لو غاسين بحال هادي غتكون بلس ا او كاري بلس اكس او كاري دي دو اكس شحال كتساوي لنا؟ دونك كان عندنا هنا الموان ولا بلس، اش غتولي هادي؟ سينوس بيربوليك صافي. راه لا ميم شوز ارك سينوس بيربوليك ديال اكس على ا، حيت كتكون عندنا كتخالف هنا اشاره. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان، سامبلومون شي حاجه بسيطه. الوغ كيبان لكم هاد لتحت هذا هنايا وي كيبان. الوغ هادشي خاصو يتحفظ. الوغ لي زانتيغرال كتبان لكم هنايا سي بيان كتبان. الوغ وصلنا لهادي، دونك لي زانتيغرال ديال واحد على غاسين ديال اكس او كاري ناقص ا او كاري دي دو اكس سي سامبلومون شحال كتساوي لنا؟ ارك عندنا سينوس هنايا قلب هي كوس ارك سينوس كوسينوس بيربوليك ارك كوسينوس باربوليك ديال اكس على ا بلس كونستانس. سي تري بيان. ارك كوسينوس بيربوليك ديال اكس على ا بلس كونستانت. دونك هادشي خاصو يكون مضبوط سي سامبلومون. الوغ نحاولوا اننا بقات لنا غير واحد الخاصيات، دونك هادو مهمين بزاف لان نحتاجوهم في لي ميثود. حنا هادو كتخدمهم بلي ميثود في الشونجمون دو فاريابل، دونك حيت كتشونجي دو فاريابل دونك هادشي خاصو يتحفظ لانه بسيط راه قليل راه ماشي كتير. دونك هادي راه قربنا نساليو ما بقى والو. دونك بقات لنا غير جوج ثلاثه الخاصيات ونساليو. لي زانتيغرال ديال واحد على ا او كاري ناقص اكس او كاري دي دو اكس شحال كتساوي لنا؟ عندها هادي جوج قيم، عندها واحد على ارك طونجونت بيربوليك ديال اكس على ا بلس كونستانس في حاله ما كان لو فالو ابسولي دو اكس صغيره على ا، وهنايا في حاله العكس في حالات اللي كانت عندنا لو فالو ابسولي دو اكس هي اللي كبيره على ا، هنا تولي لنا ارك كوطونجونت ديال بيربوليك ديال اكس على ا بلس كونستانت. سي تري بيان. دونك لي زانتيغرال قبل الاخير وهو هذا
إكس لو غاسين ديال أ أو كاري موان إكس أو كاري دي دو إكس كيساوي لنا ناقص واحد على أ سيكونت بيربوليك أرك سيكونت أرك سيكونت بيربوليك ديال إكس على أ بلس كونستانس. سي تري بيان. آخر كما قلنا آخر وليس آخرا آخر معادلة هنايا وهي إيزانتيغرال ديال واحد على إكس لو غاسين ديال أ أو كاري بلس إكس أو كاري دي دو إكس كيساوي لنا ناقص واحد على أ كوس سيكونت بيربوليك أرك عفوا. ديما هاد أرك هادي هي المهمة. دونك حيت تشوف لو غاسين أ أو كاري عقل على أرك يعني الدالة الأصلية يعني الدالة العكسية أرك ديال كوسيكونت بيربوليك ديال إكس على أ بلس واحد الكونستون. سي تري بيان. دونك هادو مهمين بزاف، هادو تصادفوهم في ليزانتيغرال. دونك خاصكم تضبطهم حيت تشوف واحد النومبر أ هذا سي ان نومبر أبارتيان أ إغ صافي. يقدر يكون 5 أو كاري 6 أو كاري وتلقى إكس أو كاري. ديما حيت تلقى إكس أو كاري بوحدها زائد واحد العدد دونك هنايا ديما كتخدم هاد لي ميثود صافي. ديما كيجي دماغك لهادشي. دونك خاصكم تضبطهم خاصكم حافظهم صافي. دونك هادشي اللي كاين في ليزانتيغرال.